ازيك يا صاحبي؟ ازيك يا صاحبتي؟ النهاردة هنحكي حدوتة فلفل الفيل وعيد ميلاد الشمس. كان يا مكان في غابة بعيدة كلها شجر أخضر عالي قوي. كان عايش فيل صغير وكيوت اسمه فلفل. فلفل ده كان فيل شقي جدا وبيحب الألوان، بس كان عنده مشكلة واحدة، إنه دايما بيصحى متأخر. في يوم من الأيام فلفل سمع العصافير بتقول إن بكرة عيد ميلاد الشمس، وإن الشمس أول ما تطلع هتوزع ألوان جديدة على كل حيوانات الغابة. فلفل فرح جدا وقال: أنا لازم أصحى بدري عشان آخد اللون اللبني اللي بحبه، اللون ده هيبقى لزلمتي. فلفل ظبط المنبه بتاعه اللي هو كان إيه؟ كان الديك صاحبه اسمه كوكا. وفلفل نام وهو بيحلم بالألوان. تاني يوم الصبح كوكا الديك قعد يصيح. فلفل فتح عين واحدة وغمض التانية وقال: 5 دقايق كمان يا كوكو، ونام تاني. لما فلفل صحي أخيرا لقى الدنيا نورت خالص والشمس بقت في نص السما. جري بسرعة عند بحيرة الألوان، لقى الزرافة بقى لونها منقط ذهبي، والنمر بقى مخطط اسود في برتقاني، وكل أصحابه شكلهم جميل جدا. فلفل وقف حزين وقال: يا خبر، أنا جيت متأخر، يا ترى فضل لي لون إيه بقى؟ الشمس ضحكت وقالت له: يا فلفل، اللي بيصحى متأخر بياخد اللي فاضل، وأنا خلصت كل الألوان الفرفوشة، مفيش فاضل غير اللون الرمادي. فلفل في الأول زعل، بس الشمس قالت له: ما تزعلش، اللون الرمادي ده لون القوة والذكاء، وعشان أصالحك هخليك الفيل الوحيد اللي يقدر يرش مية بزلمته يطلع نافورة ألوان. فلفل فرح جدا وجرب يرش مية، لقى المية مع ضوء الشمس بتعمل قوس قزح، الرينبو، بتعمل ألوان جميلة جدا فوق راسه. ومن يومها وفلفل بقى أسعد فيل في الغابة، وعرف إن النوم بدري بيخلينا نشوف أجمل الحاجات في الدنيا. وتوتة توتة خلصت الحدوتة، حلو ولا ملتوتة؟